الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد كله، لا إله إلا الله. أيها الأخيار، ما أجمل الفرح. يقول عز وجل: فبذلك فليفرحوا خير مما يجمعون. والله إن أعظم الفرح في طاعة الله، ومن أعظم ما نجد الفرح في صوم رمضان، يوم أن يفرحنا حبيبنا صلى الله عليه وسلم فيقول: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. فالله كيف تحقق هذا الفرح؟ أن تحفظ صيامك وتحفظ سمعك وأبصر حتى يتحقق هذا الفرح. فرحة والله وجدنا لذتها عند الإفطار، ونسأل الله أن يحقق لنا الفرحة الأخرى عند لقاء أرحم الراحمين. وقد صمنا رمضان إيمانا واحتسابا. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.